راني فرحانة بزاف بزاف اليوم، اكيد التعب تاعي ما راحش باطل. Bon médaille d'or، رقم جديد، رقم بارالمبي جديد. نشكر كل الشعب الجزائري، نشكر الجالية الجزائرية اللي موجودة هنا بباريس. اكيد المنافسة ما كانتش سهله، كان عندي منافسين قويين. حاولت اني نسيطر على الاعصاب، حاولت اني نكون في المستوى، نكون en bonne technique، وكما كان الحال كنت en bonne technique ورقم جيد واني فرحانة به، ويعطيكم الصحة. 1 2 3 voilà. الحمد لله حطمت رقم جديد بارالمبي، ويعطيكم الصحة ودائما فرحانين، واستناونا ان شاء الله العشية برفع النشيد الوطني الجزائري في باريس. شكرا.